السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفو اليوم ندرس اللي هو le présent de l'indicatif et l'impératif présent des verbes être, avoir et les verbes pronominaux. Cette leçon est réalisée par Douane Boujmaoui. Donc on passe à la scène. Donc on a un petit problème d'ordinateur. C'est bien, maintenant on prend le stylet et on commence notre leçon. Le verbe être, on va commencer par le verbe être. Ici on a le présent de l'indicatif, ici on a l'impératif présent. Présent de l'indicatif حاضر، يعني الوقت اللي حنا فيه دابا هذا هو تقصدو به الحاضر. لامبيراتيف بريزون يعني الامر، امر فاش في الوقت الحاضر يعني دابا. اول حاجه قبل ما نبداو غادي نشرحو هادو. دونك سا سي لو سينغولير جو، انا، تو، انت ولا انتي، و il هو و elle هي. دونك on a nous نحن vous انتم il هم و elle هن. يعني اللي مهم هنا ça c'est la première, ça c'est la deuxième, ça c'est la troisième. De quoi? Première, deuxième, troisième, de singulier. Singulier يعني المفرد. في المفرد غنبقى نخدمو première personne de singulier يعني je, deuxième personne de singulier tu, troisième personne de singulier غادي يعطينا إما féminin masculin اللي هي il و féminin هي elle يعني singulier مفرد. مزيان. دونك هادو غادي نخدمو بهم première, deuxième, troisième. الأولى الثانية الثالثة. singulier مفرد. pluriel. في البلوريال عندنا هاد نو لا بروميير، vous هي لا دوزيام، و il هي لا تروازيام. دونك حتى في البلوريال اللي هو الجمع فيه لا بروميير بيرسون دو بلوريال، دوزيام بيرسون دو بلوريال، تروازيام بيرسون دو بلوريال، ماسكولين ou bien féminin. Deuxième, donc être, je suis, tu es, il est, ou bien elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. علاش شرحت هادو؟ حيت غادي نخدمو بهم وغادي نجيو لهنا نشوفو لو فيرب اتر في لامبيراتيف بريزون، وغادي نبقى نحتاجو الدرس هذا بزاف في لا فراز امبيراتيف. ما يبقاش عندنا مشكل في لا فراز امبيراتيف. دونك l'impératif présent ما تنكتبوش هاد لي برونون بيرسونيل سوجي. إلا كتبناهم هنا يعني راه رجعنا للبريزون، البريزون دو لانديكاتيف ما تيتكتبوش. مفهوم؟ هادو ما تيتكتبوش. دونك فين تيتصرف لامبيراتيف بريزون؟ في لا دوزيام بيرسون دو سينغولير اللي هي تو ولكن ما تنكتبوهاش، ولا بروميير بيرسون دو بلوريال اللي هي نو وما تنكتبوهاش حتى هي، ولا دوزيام بيرسون دو بلوريال اللي هي فو وما تنكتبوهاش حتى هي. دونك لو فيرب اتر سوا، soyons, soyez. On passe. Donc la même chose pour le verbe avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Ça c'est le présent de l'indicatif. L'impératif présent. الأمر I, ayons, ayez. ماشي أي. I, ayons, ayez. وهنايا راه واحد اس مشات غادي نشوفوها في الفيديو الماجي، غادي نشرحوها في لي فيرب دي بروميي جروب. غادي نشوفو كقاعده علاش هاد اس هنا تتمشي بزاف تتلفوا هاد القضيه دي، ولكن غادي نخرفوها. ولكن ما نكتبو قلنا لا تو لا نو لا فو. كيما تلاحظوا اتر و افواغ راه ما تيشبهوش البريزون كاع، حيت هما راه جايين واحد لو اخر اللي هو لو سوبجونكتيف بريزون. On passe. Premier exercice. Exemple. Recopie les phrases suivantes en conjuguant le verbe à l'impératif présent.
Donc avoir, deuxième personne du pluriel, اللي هي عندنا pluriel ونمشي la deuxième شكون هي vous. Être première personne du pluriel, نمشي le pluriel اللي هو الجمع, première personne اللي هي nous. Avoir première personne du pluriel ou la première personne اللي في الجمع اللي هي nous. Être deuxième personne du singulier, هنا singulier شكون هي tu. Avoir deuxième personne du pluriel, deuxième personne du pluriel ou deuxième personne هي vous. إذا هاد لي فيرب غادي نصرفوهم. شوفوا البروميي فيرب أي du courage. هنا هادي راه phrase impérative غادي نشوفوه. علاش phrase impérative؟ parce qu'elle commence par un verbe à l'impératif présent. حيت شفناه في l'impératif présent. أي دي كوراج خاص واجب عليكم يكون عندكم الشجاعة. لو كوراج هو الشجاعة. passe l'autre phrase soyons patientés صبر. L'autre phrase ayons le sens de l'amitié هي صداقة. Être soit à l'heure pour la fête de notre ami Karim. خاصك تكون في الوقت à l'heure يعني في الساعة اللي قريب الوقت لا فيت الحفل دو نوتر امي كريم في الحفل ديال الصديق ديالنا كريم. دونك هادو كلهم دي فراز امبيراتيف. الا تتشوفوا هنا راه كاين بوان هنا بوان ديكسكلاماسيون. دونك لا فراز امبيراتيف يقدر يكون عندها بوان ولا بوان ديكسكلاماسيون. ولكن باش نعرفوها لو فيرب تيكون في الاول وتيكون في الامبيراتيف بريزون. سوا الوغ حتى هي عندها بوان. راه هنا درت هادي غير باش تردوا البال. Avoir la volonté et la bonté de libérer cet oiseau. Libérer هي هو التحرير la libération. Cet oiseau هاد العصفور. Donc là donc là c'est une phrase impérative. هادو كلهم des phrases impératives. علاش؟ حيت عندنا le verbe à l'impératif présent. Donc هنا كاين المشكل ديال la phrase impérative اللي تطرح لنا مع la phrase déclarative ou la phrase exclamative. باش تعرفوا غير من هذا لو فيرب. On passe à l'autre exemple, c'est les verbes pronominaux. Les verbes pronominaux هما اللي تيكون عندهم سو ولا اس apostrophe. Le verbe se laver هي اغسل. كاين الفرق بين لافي و سو لافي. لافي هي تنغسل شي حاجة و سو لافي هي اللي تنغسل. يعني فاش يكون لي فيرب pronominaux يعني الفعل تيدار عليا. غنشوفو هاد سو هذا راني سطرت عليها. هاد سو هادي في جو تتولي مو في تو te il elle se nous vous تتولي vous وفي il avec s elle avec s تتولي se. راه هي اللي درتها انا بالحمر. شكون هي هاد سو هي اللي تتحول هنايا. مزيان. لي فيرب دو بروميي جروب في البريزون دو لانديكاتيف حيد هاد او ار وزيد في جو e tu es il nous ons vous ez و il ent. وحنا حصلنا على لا كونجيغيزون في البريزون. مازال غادي نرجعو للبريزون نبداوه من الاول. غير علاش درنا هذا هي على قبل هادو بالضبط حيت الاغلبيه تيشوفوهم تيتلفوا ما تيتسابليش راه في لا فراز امبيراتيف. كيما قلنا لي فيرب في لامبيراتيف بريزون سو كونجوغ على دوزيام بيرسون du singulier et la première et la deuxième personne du pluriel. هاد نو هادي اللي تنشوفوه هنا وهاد طوا وهاد فو راه هما هادو. هاد تو في لامبيراتيف بريزون تتولي طوا. لاف طوا اغسل اغتسل انت. لافون نو هاد نو هادي راه هي هادي ماشي هاد الاولانيه. الاولانيه راه برونون بيرسونال سوجي وهادي برونون ريفليشي. هاد سو تيتسمى برونون réfléchi. Moi, me, te, ce, nous, vous, ce sont des pronoms réfléchis. Tu connais le verbe pronominal. Le verbe pronominal. Donc, nous, on a hier الثانية ماشي الأولى. Lavez-vous. حتى هي الثانية. هي اللي في l'impératif présent تيوليو
مورا لو فيرب ما تيبقاوش قبل منه نعقلو عليها. وغادي نشوف واحد المثال اللي تيرجعو لبلايصهم ولكن في واحد المثال غنشرحوه باش تعقلو عليه حتى هو. دونك lave-toi, lavons-nous, lavez-vous. On passe. Mets les verbes entre parenthèses à l'impératif présent. هاد لي فيرب ولكن ما عطانا لا بروميير لا دوزيام لا والو. إذا وقف وخدم الجملة ومن بعد شوف التصحيح. ما عطاكش قالك ل'impératif présent قالك لا deuxième personne لا du singulier la première personne du singulier du pluriel pardon ni la deuxième personne du pluriel. إذا غادي نقراو الجملة. Une mère s'adresse à ses enfants. واحد الأم s'adresse يعني هنا تتكلم مع الأطفال ديالها. إذا الأطفال بلوريال وغادي تتكلم معهم الأم ديالهم. دونك واش غتقول نو ولا فو؟ غتقول فو. دونك هنا غادي نتكلمو على فو لا دوزيام بيرسون دو بلوريال. فهادشي كامل ومنين عرفناه راه هذا سي ان بياج. منين عرفناه هو من هاد الجملة هادي. دونك إلي 7 راها 7 دابا ديال الصباح مثلا. لو فيرب سو ريفيي الاستيقاظ استيقظ. سو بروسي هي تنحك مثلا سناني تنبروسي لي دون ونظف أسناني. سو لافي تنغتسل لو في هنا. سو فروتي حتى هي فروتي هي بحال تنحك ولا فروتي هي تنحك. وغادي نشوفو كل وحدة بوحدها. دونك لا بروميير إلي 7 réveillez-vous فيقوا لي زونفون réveillez-vous لي زونفون الأطفال يعني تتكلم مع الأطفال ديالها. بروسي فو دون وغسلوا سنانكم. lavez-vous لو فيزاج وغسلوا وجهكم. et frottez bien les yeux وحكوا عينيكم مزيان بوغ الي باش تفيقوا زعما بوغ الي ليكول باش تمشيو المدرسة. فين ما نصيبو بوغ وكان موراها شي فيرب راه تيكون في الانفينيتيف. يعني ما معنى في الانفينيتيف ما تيكونش مصرف. عقلوا على هاد القاعدة هادي راها بسيطة. فين بوغ ديما بوغ فونيغ بوغ شيرشي بوغ dormir بوغ écrire ديما لو فيرب à l'infinitif. يعني فاش تكونوا تكتبوا في ليكسبريسيون كريت ولا شي جملة ما تطيحوش في هاد الخطأ. غيكري غيكري يعني عاود كتب. سي زينونسي هاد التعليمات. اون ايماجينون كو تو بارل ا طون فخير. وانت تتصور انك تتكلم مع الاخ ديالك يعني الاخ ديالك سينغولي مفرد. دونك غادي واش غتهضر معاه بالبلوريال ولا بسينغولي؟ غتهضر بسينغولي. دونك سي لا دوزيام بيرسون دو سينغولي. إذا نقراو الجملة. débarrassez-vous de ces ordures et lavez-vous les mains. mettez-vous à table et tenez-vous tranquillement. Ne vous disputez pas avec votre petite sœur. يعني هذا بحال الأم ديالكم تتهضر معكم. كاين حنا قلنا نتا اللي غادي تخيل انك تتهضر مع الاخ ديالك. دونك هنا كاينه فو. دونك غادي نمشيو للأولى. ها لي فيرب اللي خاصهم يتبدلوا. أول شي رد البال مع لي فيرب حيت هما اللي غادي يتبدلوا وصافي. دونك ديباغاس-toi ما غاديش تبقى ديباغاس-toi دو سي زوردور. لي زوردور هما النفايات الأزبال. من بعد لافي-vous غتولي lave-toi لي ما وغسل يديك. ابخي mettez-vous غتولي ميت باردون هنا راه خطأ. هادي راه ماشي ميت ما خاصهاش تكون ميت. هادي ما خاصهاش تكون باردون راه هنا سهوا خاصها تكون اس. mets-toi à table وجلس في الطاولة. tenez donc نعقلو عليهم METS et mets-toi à table et tenez-vous tranquillement. tenez-vous غتولي tiens-toi هنا راه لو بريزون اللي تيولي. هنا الخطأ ردو مع البال قلنا هنا اس. tranquillement et tiens-toi tranquillement وجلس بهدوء. ne vous disputez pas ما تشاجروش. هنا قبل منا شوف هنا لاني انا راه ديسبيتي-vous. علاش هاد فو ولات قبل؟ هذا راه هو لو برونون ريفليشي ديال راه هي سو. علاش ولات قبل لو فيرب؟ يعني
هي انت تتولي قبل لو فيغ فاش تكون عندنا لا فراز نيجاتيف لو فيرب تيكون اونتر نو اي با ولا نو اي بلو نو جامي فاش يولي لو فيرب بين لا نيغاسيون هذاك لو برونون ريفليشي تيرجع لبلاصتو عقلوا عليها هي سطرك على بزاف كتعطى في الامثله والاغلبيه تيمشي تيحطها هنا من بعد لو فيرب لا تكون قبل لو فيرب في لا نيغاسيون نمشيو ها هي شنو هي ولات تو مبقاش طوا ne te dispute pas avec votre petite sœur هنا ديسبيوت راه تحيدات لا اس غادي نشوفوه في الفيديو الماجي علاش هاد اس تحيدات بإذن الله ونكونوا سالينا الدرس ديالنا ونتمنى تكونوا استفدتوا وعاودوه واستفدوا اكثر واكثر